لو ان 2 او 5 لحقاش بوحدو عندي ان في ان سول اللي غادي تجي غتكتب عندي لو ان 0 ها هي موان 2 اكس ماكس انتيغال لا فالور 0. وبالتالي عيط لخوك كيقرا في السابعه ولا في السادس ابتدائي يقول له عافاك حل لي هاد ليكواسيون هادي، غادي يقول لك انت يتفرج ساهله وقول سبحان الله. دونك عندي لو ان 0 موان 2 اكس ماكس est égal à 0. Donc ça veut dire que n0 est égal à 2x max, d'où le x max va donner n0 sur 2. Donc par un petit calcul, on va dire la valeur d'IL, donc x max, l'avancement maximal, qui c'est 4,4 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Donc il y a le résultat d'IL. غادي نمشي لا كيسيون سويفونت. تبع معايا مزيان الله يجازيك بخير لحقاش مهمه جدا، جبدوا ديناسك وتبع معايا. شنو قالوا لي في لا كيسيون سويفونت؟ جا قال لك اسيدي حدد ان تي. شنو هي ان تي؟ ركز مزيان في المهم شنو قال لك في لي دوني. قالك حدد ان تي كميه ماده الغازات، كميه ماده الغازات الموجوده في الحجم في، يعني موجوده في ديك الحوجه. دونك هنا اون فا ديتيرميني ان توتال. دونك الان ديال تو لي غاز، ديال كاع الغازات بدلاله اش؟ بدلاله اكس، يعني لافونسمون انا انستون تي، وبالدلاله نتاع ان زيرو اون فونكسيون دو اكس لافونسمون او فونكسيون ديال ان زيرو. مزيان. دونك كي غادي نجاوب على هذا السؤال هذا، حددوا لي باش نحدد ان توتال ان انستون تي ماشي في الديبار. انتبه معايا مزيان، كون قال لي ان توتال في الديبار، شنو هي ان توتال؟ قلنا هي جميع الغازات. مزيان، يعني هي كميه الماده نتاع كاع الغازات كاع اللي عندي هنايا. شكون هما لي غاز اللي كاين في لونسانت ديالنا؟ عندي لو ان 2 او 5 في الديبار كاين غير بوحدو، ولكن ان انستون تي فاش كتبان لك لا رياكسيون كيوليو عندك الان او 2 والاو 2. دونك كون قال لي ان توتال في تي كتساوي 0، غادي نقول الان توتال هي ان 0. ولكن هو شنو قال لي؟ قال لي نحسب الان توتال فين؟ على انستون تي. كتعني باللي فين ما يكون عندك شي غاز غادي نجمعوا مع بعضياتهم. يعني شنو غادي نجي نكتب ان انستون تي؟ يعني هي هاد لاكاز هادي. انا كنت شرحت لكم مزيان الطابلو دافونسمون كيفاش ديروا تعاملوا معاه. اذا غادي نقول لدينا دونك اون شنو عندنا؟ ان توتال انتبه معايا مزيان غادي نبسط لك. ان توتال على انستون تي، ان توتال على انستون تي شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا لو ان ديال من؟ ديال انا انستون تي ديال شكون؟ ديال عمي الان 2 او 5 ها نتايا بلوس اش الان ديال من؟ الانستون تي ديال شكون؟ ديال الان او 2 ها نتايا. الا فهمتيني علاش كنكتبوا هادشي بلوس اش الان الانستون تي ديال شكون؟ ديال الاو 2 ها هو. دونك دابا ما عليا الا انا غنمشي لانستون تي. ما قالوا لياش الديبار، ما قالوا لياش يعني في لا فان تاع لا رياكسيون، في قالوا لي الانستون تي. يعني غادي نجي لهذا المكان هذا وغادي نبلغ كاع بناتي مزيان نجبدهم ونحطهم في هذه البلاصه ونكتب هادشي اللي مكتوب هنايا. يعني غادي نكتب الان تي ديال ان 2 او 5 غادي نكتب له هي عندي الان 0 موان 2 اكس بلوس اش الان تي ديال ان او 2 هو هذا، دونك هي 4 اكس بلوس اش الان ديال الانستون ديال الاو 2 هي الاكس. وبالتالي غادي نحصل هنايا على الان 0. عيط لخوك قول له ما تمشيش لشي بلاصه، اجي حسب معايا هادشي باش الا ما عرفش كتكحلها له. دونك عندي 4 اكس بلس اكس هي 5 اكس موان 2 اكس هي بلس 3 اكس. دونك هادي هي لو ان توتال. دونك ان توتال ان انستون تي اللي كيتفاريا لك هنايا هو هاد اكس دو تي، يعني هادو كاملين كيتفاريا او كور دو طون. مزيان. دونك هادي هي لي ريزولتا اللي بغاو هما. كنمشي لا كيسيون سويفونت. وشنو كنلقاها ديبون مع هادي كيفاش غادي ندير نصاوبها. اذا ما عليك ما بك حتى كتلقى لا كيسيون اللي منبوته هنايا. واكثرين تاع التلاميذ اللي كيلقاو بحال هاد ديال لي كيسيون اش كيقول؟ كيسمع الاستاذ من الهي، كيسمع من الهي صعيبه ما سمعتو غير شوف فيها مزيان وابتسم معاه وهي غتخرج لك بوحدها. انتبه مزيان. قالك باين ان بي سور بي 0 كتساوي 1 بلس 3 اكس سور ان 0. وراه في ليكزيرسيس راه قايل لك باللي هاد لو بي هذا سافو دير اش؟ سافو دير هي لا بريسيون. جبدو دي ناس هي لا بريسيون ديال شكون؟ ديال كاع لي غاز اللي كاينين في ديك الحوجه او في ديك العبوه ديالنا. مزيان. دونك هاد سافو دير كيلي ديبون ديال الزمن. دونك بي دو تي راه كتغير غير بدلاله الزمن. يعني هاد لا بريسيون هادي راه ماشي فيكس، هاد لا بريسيون كتغير على حساب الكميه لا كونتيتي ديال دي غاز اللي كيتنتجوا ليا في هذيك لونسانت. مزيان.
دونك هنايا عاوتاني راه هاد اكس هادي حتى هي راه ديبون دو طون. دونك هادي ما هاد لافونسمون راه كيتعلق ليا باش قلنا بالزمن. الا كي غادي نجي ندير انا غادي نقول لها هانا وغادي تخرج بوحدها، حنا نقولوا لها هنا وهي غتخرج. انتبه مزيان كي غنبدا. غادي نبدا لدينا دونك حنايا حسب اون اذا ليكواسيون ديتا ديال لي غاز بارفي شنو كتقول لي؟ كتقول لي عندي لو بي فوا لو في ايت ايكال ان فوا لو ار فوا لو تي. مزيان. دابا غادي نبدا بلو بي زيرو، هي اللي بسيطه. دونك شنو غادي نجي ندير انا؟ غادي نجي نقول له لو بي زيرو فوا لو في، لحقاش هاد لو في راه سي اون كونستونت، لحقاش لو في راه هي لو فوليوم ديال الحوجه ديال الحوجله ديالنا، ما كتغيرش، ماشي كتكون بحال الحوجله ولا كتصغر، متفقين شنو؟ ولكن لا بريسيون اللي كاينه لداخل هي اللي كتاوغمونطا اولا كديمينيا، وكيف هاد لوكا كتاوغمونطا. مزيان. اذا غادي نجي غنكتب لو بي زيرو فوا لو في ايت ايكال كوا؟ ايت ايكال لو ان زيرو، لحقاش انا كتبت هنايا بي ان انستون زيرو فوا لو ار فوا لو تي. سا فو دير كوا؟ سا فو دير كو انا غادي نجبد من هنايا لي كونستونت وغادي نخليهم كيساويو ليا شي لاخوا لي فاريابل، بمعنى غادي نجيب الان زيرو لهاد المكان هذا. انتبه معايا مزيان. غادي نكتب عندي لو بي زيرو ديفيزي بار لو ان زيرو. شنو غتساوي ليا؟ غتساوي ليا لو ار فوا لو تي سور لو فوليوم. وعقل معايا مزيان على هاد ليكسبرسيون هادي غادي نسميوها 1. صافي مزيان. دابا شنو غنمشي ندير؟ لا ميم شوز ولكن هاد المره ان انستون تي. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي نكتب لو بي ان انستون تي فوا لو فوليوم اللي قلنا ان كونستونت ايت ايكال كوا؟ انتبه معايا مزيان. في الديبار فاش كتبنا بي زيرو هنا كانت عندي اون سول، كان عندي يعني ان سول رياكتيف عندي هنايا اللي هو لا كونتيتي ديالو د ماتيير هي ان زيرو. دونك عندي لو بي زيرو ديبون ديال ان زيرو، ولكن ان انستون تي راه ما بقاتش عندي غير ان زيرو. شنو ولات عندي سميتها؟ ولات عندي ان توتال، لحقاش عندي هاد الكميات الماده هادو كاملين كاين في هاد البلاصه هما اللي مسؤولين على ديك لا بريسيون. شحال ما كيتنتجو ليا من الغاز جديد شحال ما لا بريسيون ديالنا كتزيد اوغمونطا. وبالتالي هنايا الا كتبت ان زيرو غادي يغني ليا الاستاذ شمس العشيه. شنو غادي نجي نكتب؟ غادي نجي نكتب لو ان توتال ديالنا ان انستون تي. ان توتال ان انستون تي. متفقين دابا؟ علاش ما نكتبش زيرو؟ ما نكتبش زيرو لحقاش خصني هنايا نكتب بي زيرو. دونك لا بريسيون مع لا كونتيتي دو ماتيير راهم ديبون بعضياتهم. شحال ما تنتجو ليا من هادو شحال ما كتاوغمونطا لا بريسيون فوا لو ار فوا لو تي. غادي نديرها ميم يعني نفس الحاجه بالنسبه للقبيلات. دونك غادي نجي نشد لو بي دو تي وغادي نديفيزيه بار ان توتال دو تي. وعلاش غنحصل؟ غادي نحصل على ار فوا تي ديفيزي بار لو فوليوم، وهذه غادي نسميها لو 2.